بسم الله الرحمن الرحيم. هقول لكم النهارده على وصفة عيش بالحمص للناس اللي عندها مشاكل مع الدقيق واللي عنده حساسية الجلوتين واللي مثلا بيعاني من أي مشاكل صحية وعايز يخس أو السكر وغيره. هنجيب بس كوباية حمص وننقعه ليلة أو ليلتين لغاية ما يبقى طري بالشكل ده، لغاية ما نضمن إن هو يبقى ملمسه طري، ولما أضغط عليه يعني شبه إن هو بقى خلاص يعني جاهز إنه يطحن بسهولة. هناخد الكوباية دي، هنضيف عليها مقدار بيضة، أي نوع بيض عادي مش هيفرق معانا. هنضيف عليها برضو نص معلقة بيكنج باودر، وناخد من أي ملح طبيعي، يعني ملح بحر، دكتور سولت، لو عندك ملح الهيمالايا، كل الأنواع دي مع البيكنج باودر. هنجهز كبة الخلاط ونضيف فيها كوباية الحمص المنقوع، نضيف عليها البيكنج باودر وحوالي ربع معلقة ملح. ملح صحي، نهتم جدا ان نوعية الملح الصحي، دكتور سولت او هيمالايا او ملح بحر. ونضيف عليها البيضة كاملة. نوعية الخبز اللي من النوع ده نوعية صحية مفيدة، بتمد الجسم بطاقة هايلة جدا. هنضيف على المخلوط ده كوباية مية، واحنا بنخلط المخلوط لو حسينا انه هو محتاج لشوية مية بزيادة هنزود حاجة بسيطة، ولكن مقدار الكوباية عليها كوباية مية لأنه هو بيغطيها بالشكل اللي انتوا شايفينه بالمنظر ده. يلا نخلط المخلوط ونشوف النتيجة بتاعتنا بالمنظر ده. شوفوا القوام ما هوش لا تقيل قوي ولا مية عشان نقدر نفرده في الصينية. يلا بينا نروح نفرده ونشوف هيبقى شكله ازاي. هنجهز صينية تيفال. الصينية التيفال نسخنها على نار هادية لغاية ما تسخن كويس. نبدأ ناخد شوية من المخلوط اللي احنا عملناه بحجم الرغيف، يعني مش هنزود قوي، وناخد المخلوط ده نفرده بالمعلقة بالشكل اللي قدامكم دلوقتي. طبعا شايفين الخليط ما هوش قوامه سميك قوي ان هو صعب يتفرد، ولا زي المية فيبقى هش لما اجي افرده بيبقى صعب جدا. فاحنا نعمل القوام اللي يبقى بالشكل اللي انتوا شايفينه قدامكم على الشاشة. نفرده بس على انه يكون طبقة مش سميكة جدا، ونسيبه لغاية ما يستوي على نار هادية جدا. نبدأ نقلبه على الوش التاني، ونحافظ واحنا نقلبه ما يتقطعش، يبقى شكله كده، ونضغط عليه ضغط خفيف عشان لو في حتت تقيلة تبدأ تتفرد معانا. نسيبه شوية ونقلبه تاني ونقلبه تالت وهكذا لغاية ما يبدأ يتنفخ معانا الرغيف ويبدأ يستوي وينفع يتقدم للأكل. شايفين الرغيف بقى عامل ازاي منفوخ؟ تقريبا بقى جاهز دلوقتي واقدر اقدمه في اي اكلة، او ممكن اكل معاه جبنة او بيض او اي حاجة متاحة لي. شوفوا من جوه عامل ازاي، الله، بس سخن جدا فنفتحه بحرص عشان ما يحرقش ايدينا. شوف مورق وجميل، وتقدر تاكل بيه اي حاجة، تعمل بيه سندوتش. حاجة ممتعة وغنية جدا بالمعادن والاملاح والبروتين، عالي قوي قوي قوي. يا ريت تعملوه في كل اكلاتكم عشان تحافظوا على صحتكم. كل الصحة وعافية مع عيش بالحمص. اشوفكم على خير في وصفة جديدة، وان شاء الله عايشين بحياة وصحة. باي باي.